الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. صدق الله